وركي عادي. انا بسم الله على بركة هنا الله. البنات اخوات، عندي كي دايرين؟ الليمون لاباس ديال عليكم؟ الصلصة، صحيحتكم؟ حيت هاد الفوقات هذا عائلاتكم؟ تيجيب الليمون غزال. ايوا تبارك سبحان الله. الله العلي العظيم. ديك النهار هنايا غادي نوجدوا ليمونه وديروا قشور الرمضان الليمون. ونقادو نصايبو أربعة دابا نوجدو البيضات. العيد ان شاء هكذا الله. واحد نخلي صفار الفقاس اللي بيض. تيجي زوين كاس تاع اللوز البنات اللي غسلته. وكيجي غسلته لذيذ بالماء وتيجي باش تحيد بنين ديك بهذا الرغوة داكشي. المكون اللي غندير كاس فيه تاع السكر والله الا نفس البنات الخليط هذا ديال الفقاس. الا غتوليو وعندي معتمدين نص عليه كاس ما ديال شاء الله الجنجلان على ما هاد محمر ما والو، الفقاس معلقه كيفاش ديال حبه حلاوة ولا صافي. عندكم عندي حتى البنات النافع ديروا تما كاين نص كاس ديال كيس ديال الجنجلان، الخميره عندي كاس من ديال 8 اللوز اللي غرام غسلته ديروا النص ديالو ما ديروش مزيان كامل. وغبره، كيلو عندي تنديروا فيه معلقه ديال حبه 8 حلاوة، غرام. كلشي بلا تصهاد. كيلو تنديروا فيه 8 عندي غرام. كيس ديال الخميره اللي غناخذ نص منه كيلو غير 8 تنديروا غرام. فيه غير 4 غرام. عندي وعندي الشاشيه هاد ديال زهرة زهرة البرتقال. البرتقال غنديرها بغات كاع مع الليمون. تسقم لا ما ليا. عندكمش تفاداوها، ديروا هنا الفاني. اللي غنديرها مع الفاني تا هو الليمون زوين. البنات. صافي، الليمون هادو هما خديتو كاس تاع المكونات. الليمون، عصرت الليمون ودرتو في صافي، برد الفقاس الريح. وجا واخا روعه يا نعاود البنات. وبغيتو نصور. ديروه حتى القشور ديروهم. عندي 4 الحبات ديال البيض. وقفي direct. صفر بيضاء غنحتفظ به. سير. وصافي درت في القصريه. ها انتم انا حيدت صفر بيضاء احتفظت به للتزيين. برافو. والبيضات يلا، درتهم سير. ودرت كاس سكر وغادي ندير كاس زيت وغادي نزيد هذوك النواشف ونزيد الكاس تاع اللوز وكاس تاع الليمون. الكل شيء كل شيء كل شيء في القصريه ونخدموا الكل. بغيتو ديروا الزيت والبيض والسكر وتخدموه صافي سدي. وفي بعد ما في خلطت هذا سميتو كلشي في الخلاط غادي تكبوه في القصريه بحال بحال. بالقياس. صافي جمعت الكل. وتزيدو الشاشيه ديال الفاني زيدوها حتى هي تعطي مذاق زوين. والدقيق البنات على حسب الخليط. عرفتوا هاد الكمية تبارك الله خدات ليا كيلو الا ربع ديال الدقيق. ها هو البيض غير قليل، كاين اللي تيدير يقول لك ندير 8 البيضات كيخدم كيلو تاع الدقيق. شوفوا انا درت غير 4 البيضات، خدت مني البنات 800 غرام ديال الدقيق، خاصة 200 غرام على الكيلو. صافي الشاشيه حدايا تنخوي وكنجمع البنات. والفقاس دائما يكون رخوه ما يكونش قاصح، الا كان قاصح كيتفزر الفقاس. غير 4 يكون البيضات وراه تبارك الله بحال تتعطي هاد الصابون. الكمية هاد الفقاس هذا. لا لا زوين. والشاشه لا ديال ثمانية الملح البيضات لا البنات. والو. ها انتم الكيلو عرفتو غادي تنمونطي ياخد في ليا الفيديو كيلو متكيه ونص. جاني النعاس البنات. ايوا ها انتم الفقاس جربوا العيد صحي وما فيش الدهنيات وفيه حتى التمر. الا بغيتو ديروا قطع ديال التمر وقطع ديال الكركاع زيدوهم فيه حتى هما تيجيو زوينين. صافي هنايا كما قلت لكم معالق. الخميره 8 غرام ما فتها. الا كثرنا الخميره تطرطق لينا هذا سميتو الفقاس. صافي صافي صافي. هنا البنات غنجمع الكل هذه تنكردو بها ونديرو واحد العلبة حليبات. هنا. بغيت ندير لك بها صابلي. وانا دائما البنات تنطيب الفقاس ديالي ها ما انتم تنشعل البنات. الفران. الا كيلو خلى منه غير شوية. ها انتم كما قلت كيلو لكم بقى منه بقات ليا كاس. 200 غرام من الكيلو. كي انتم هذا الخليط والله صافي الا انتم زوين. راه انتم راه غادي تلصق، البنات، باقي انتم راه تتلصق. باقي تتلصق. خصو يكون بحال رخوة. كرطيطه. بحال هكا خصو يكون. غننظف يدي يكون بحال ونمسح هاد الشكل، يدي يكون وكلشي. رخوة. وغادي نرجع باش نشكلو معاكم. هنا عندي كاس تاع الزيت، شفتوه ها هو كاس تاع الزيت. صافي تندير المكونات كاملين غير الصفر بيض اللي تنحتفظ به. صافي ما قطعت عرفتش عرفت ليا تاع اللقطة الكويرات. البنات، معليش ماشي مشكل. هانتوما. صافي غنجمع الكل. نديرو على 4 البودانات باش يجيني الشكل ديالو زوين. شفتو كي قلت لكم باقي تيتلصق. هنايا سطح العمل نروح زدت للبيت. شوية الزيت حيت العجينة تتلصق. ثم شفتو. وغادي نشكل البودانات ديالي. هادو البنات ملي كنت صايب في الكوزينة شاط ليا هاد الطرف من الكوزينة وعرفتو نفعني، كنديرو فوق الطابله نخدم عليه كلشي عليه، جاني زوين. ها انتم كتدخلوا الدفعوا من الوسط للجناب، من الوسط للجناب، وندخلوا اي لوزه بانت لينا ندخلوا عليها بحال هكا، كندخلوها في الكاميرا باش ما يجيش الفيديو. صافي تنضربوا هاد الجوانب بحال هكا باش ترجع لينا. شفتوا الليمون تبارك الله ما شاء الله. كنجيب هنايا نحط. صافي هادشي غنديرو هنايا صفر بيضة كيف وشوية غنديرو؟ القهوة سريعة الذوبان ومعلقة ديال الحليب. كنضرب الكل كل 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 مزيان. ديرو وانتم كمان ديرو. قالت لكم ساره ديروا like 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 like. ها شفتوا؟ طب وقفتي ياكي. ما عارفين نديرو. ما بديت توري ليهم باش الناس تتعلم بحالي انا تعلمت. قلتي عارفين ليهم. لا. لما تنقول لك كنت تقولي عارفين. لا ما عارفينش، نسيت هذيك غنخليها لك تهدي. شنو قلتي نسيتي؟ خليها زوج. نتوما الديكور اختيار ليكم، ديروا كيعجبكم. وانتي تتهضري بلا ما نمسح عليها. لا مشى عليها. هنا واحد العود سنان تقبوه الاخوات. هاد الثقيل حتى هو تيخلي الفقاس يجي زوين بحال هكا. صافي تندخلو الفران بارد، وملي تنخرجو تنغطيه بواحد المنديل مبلل، وندير عليه واحد الماينطه ونخليه واحد 5 سوايع ولا 6، ونقردو ولا نبيتو حتى الغدا ونقردو، ولا كل ما عندكمش الوقت. هذه في حالة لا ما عندكمش الوقت. صافي هنا بعد ما خرجته من الفران وغطيته تتحمر ليا شوية من التحت، وحمرته من الوجه، راه صهدته ما حمرتوش بزاف باش يتقرص بسهولة. الفقاس يجي زوين تبارك الله ما شاء الله. هانتوما ما تتكسر ما والو، كيجي مفرز، تيجي زوين بهاد الطريقة اللي عطيتكم. وكتنستفو في اللاطات. والله الا نسيت ما صورتش معاك. كنستفو في اللاطات، تندخلو تحمر من الفوق ومن التحت. صافي وانا تندير فيه دابا في الصوبيره. راه نسيت راسي البنات، نسحب راسي ما تصورش معاكم. طريقته راه سهلة وزوينه. حمروا وقادو في الصوبيرات وخزنوا وتيجي زوين. وبالصحه والراحة. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديدة. وها انتم البنات، ها رمضان ديك النهار، ها رمضان ساهله، ها جا الحلويات. ايوا ما شاء الله تبارك الله الرحمن، هادشي غزال تبارك الله. الله يجعلها نعمه دايمه علينا يا ربي، علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. ما تنسونيش من تعاليق، ما تنسونيش من اللايكات وتشجيعات، ولا اللي يخطيكم عليا بزاف اخواتي. السلام عليكم. صافي هنا طلعت العسل وغطيتها باش تكثر العسل، باش نكثر شو راه تجي طالعه، تجي زوينة. مازال كون درت 3 خمارات تجي كثر.